السلام عليكم حبايبي، ان شاء الله ربي تكونوا بصحة جيدة والحمد لله على امطار الخير وعلى الفوز ديال المنتخب المغربي التأهل. اليوم جبت لكم واحد الفيديو خفيف ظريف اللي هو واحد الشقق في السكن الاقتصادي، زوينين. شقة فيها صالون وثلاثة ديال الغرف و حمام ومطبخ، زوينين بزاف واقتصاديين، والفصالة ديالهم زوينة، ال finition كلشي زوين، اللي هي ديار الصفا، ديار الصفا، في طريق الرباط. زوينين بزاف البنات بالنسبة للناس اللي مساكن، مأجرين وعاكارين مثلا، ولا اللي بغى يخبي فلوسو، اللي بغى يدير شي، الناس المبتدئين في الزواج اللي عاد مزوجين بغاو يديروا دويرتهم، الناس اللي خدامين ب salaire اللي هو مثلا متوسط او بغاو يدفعوا، راه كيدفعوا 5 المليون. كاين تسهيلات، كاين استقبالات رائعة، كاين مازال في البداية، الناس كياخذوا وداكشي، كاين مازال هما باغيين الناس يجيو عندهم. زوينين بزاف عجبوني، جاو في منطقة ديال فيها transport من جميع النواحي، الكازا المحمدية قريبة بزاف، هما في المحمدية، ماشي خارجين بزاف. بني خلف بوزنيقة، جاو في واحد المكان زوين بزاف. واللي عجبني بزاف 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 البنات وهما هاد الإقامات فيهم الأسانسير، بالنسبة للناس اللي غتسكن في الطابق الثاني مثلا الثالث والرابع راه فيهم الأسانسير. هذا هو اللي عجبني أنا بزاف صراحة، والمساحة ديالهم كبيرة ما شاء الله. نتوما كتشوفوا في الفيديو كيفاش باينة، وانا صورت لكم هادشي راه بسيط، ماشي فيديو طويل. ان شاء الله كنت معطلة، كانت هذيك الساعات، شي تقريبا قريبة 7، هما غاديين يسدوا. نهار ان شاء الله نرجع المرة الثانية وغادي نصور لكم مزيان. عجبوني بزاف الصراحة، انا شخصيا عجبوني بزاف. الصالون كيجي على الدخلة وكبير الصالون، مازال في الكاميرا ما عطاتوش حقه.